السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات او اف. هاد الحصه هادي ان شاء الله غنشوفوا التمرين رقم 18 بالنسبه للتيرموديناميك. هاد التمرين هذا اللي هو اكزامان، يعني مقتطف من ليكزامان ديال فيستي من 2012، كيدوي على واحد الموتور صافي، واحد الماشين تيرميك اللي هي موتور. قال لك اوكور، يعني اول حاجه غدير هي تشوف الريزومي، البارتي الاولى والثانيه، حتى ثاني حاجه تهبط تخدم هاد التمرين هذا كامل وعاد تشوف معايا التصحيح. اذا قال لك اوكور دون سيركل لو فلويد دون موتور تhermique صافي ولا دون موتور دي تيرم reçoit en quantité de chaleur QC اللي هي Q شود صافي، اللي القيمه ديالها عطاها لنا هي 420 جول صافي. هذه هي Q شود. قال لك دون سورس شود ا تيتا شود اللي عطاها لنا هي 200 دوغري سيلسيوس. وقال لك لو موتور يشونج ان ترافاي اللي هو الترافاي ديال السيركل. شحال عطانا القيمه ديالو؟ هو ناقص. حنا كنعرفوا الترافاي ديال السيركل بالنسبه للموتور راه سالب صافي، راه نيجاتيف، راه ناقص 120 جول. قال لك لا سورس فخوا étant maintenant à la température θ froid. θ froid عطانا الفالور ديالها اللي هي 17 دوغري سيلسيوس. السؤال الاول قال لك ايطابلي اون شيما دو فونكسيونمون دو سو موتور تيرميك. غادي نرسمو الشيما ديال هذا الموتور تيرميك. الشيما كتبقى هي خصك تعقل عليها. شنو عندنا؟ لو طرافاي كي داير نيجاتيف، يعني هنايا عندي الموتور ام، لو طرافاي نيجاتيف يعني هابط. هنا كاين لو طرافاي ديال السيركل نيجاتيف. هنا هذا بالنسبه للسؤال واحد. هنا غيكون واحد السورس دو شود ولا السورس فخوا، يعني اللي كان حتى على حساب نتا وشنو. اذا هنايا مثلا لا قلنا كاين هنا السورس فخوا، غتكتب لهم نتا سورس فخوا، انا مكاينش المساحه، سورس فخوا. وهنا يكون سورس شود. كي كتبان لك كي شود راه بوزيتيف، يعني كيكتسبوا هذا الموتور، يعني هنا كاينه كي شود راه بوزيتيف. وهنا كيف فخوا مالا راه غتكون نيجاتيف صافي. راه شفناها في الكور في الريزومي، غتكون نيجاتيف يعني كيفقد هذا الموتور. هذه هي كي فخوا. مزيان، اذا هذه هي الشيما صافي. هذه هي الشيما. كنتي عاقل، احنا ما ضربناش فيها يعني 3 دقيقه كامله حتى كنترسموا هاد الشيما وسالينا. اذا نشوفوا بالنسبه للسؤال الثاني اللي قال لك كالكولي لا كوانتيتي دو شالور كيو اف اللي هي كيف فخوا ايشونج افيك لا سورس فخوا او كور دون السيركل. السؤال الثاني حتى هو ساهل. علاش؟ حيت انا كنعرف نطبق البروميير برانسيپ دو لا تيرموديناميك. دلتا او ديال السيركل شحال كتساوي لنا؟ هي لو طرافاي ديال السيركل بلوس الكوانتيتي دو شالور ديال السيركل. وشنو كتساوي؟ زيرو، حيت الفارياسيون ديال لينيرجي انترن بالنسبه لواحد السيركل شحال كتساوي؟ زيرو، حيت بي فينال موان اي انيسيال راه كزيرو، حيت بي فينال هي نفس اي انيسيال. يعني من هنا شنو هي الكوانتيتي دو شالور ديال السيركل؟ راه هي الكوانتيتي دو شالور شود بلوس الكوانتيتي دو شالور فوا. اذا هذه شنو غادي تعطينا؟ هذه راه هي لو طرافاي ديال السيركل بلوس الكوانتيتي دو شالور فوا بلوس الكوانتيتي دو شالور شود. وانا علاش كنقلب على الكوانتيتي دو شالور فوا؟ غنخليها هنا، غندي شي لاخر للطرف الثاني. يعني بالنسبه للكوانتيتي دو شالور فوا شحال تساوي لي؟ لو طرافاي يمشي للطرف الثاني تولي موان لو طرافاي ديال السيركل. الكوانتيتي دو شالور شود غتمشي للطرف الثاني تولي موان الكوانتيتي دو شالور شود. هذه خصها تخرج نيجاتيف بالنسبه للكوانتيتي دو شالور فوا، ها هي حيت راه كيفقد الموتور. اذا بالنسبه لنا شنو غتولي كتساوي؟ موان الكوانتيتي موان لو طرافاي ديال السيركل. لو طرافاي ديال السيركل هو موان هي ناقص 120 جول، مع هاد الناقص هذه تولي زائد 120. وبالنسبه للكوانتيتي دو شالور ديال الشوت شنو هي 420 مع ناقص تولي هي ناقص 420. ممكن تحسبها بالاله الحاسبه ولا بلا اله حاسبه، يعني 20 مع 20 مشات 400 ناقص 100 عطيك 300، هي ناقص 300 ولكن انا متاكد ناقص 420 عطيك ناقص 300. يعني كيف خوا شحال هي؟ راه هي ناقص 300 جول. وحنا خرجنا شحال هي القيمه ديال كيف خوا. اذا غنجي نكتبها هنا، نمسح لي هادشي وغادي نجي نكتب هنا بان كيف خوا راه هي ناقص 300 جول. ندوزو للسؤال الموالي اللي هو السؤال 3 اللي قال كالكولي لو روندومون دو سو موتور تيرميك. لو روندومون عاوتاني العلاقه ديالو، يعني هاد التمرين هذا تحط كتطبق كتطبق. السؤال الثالث لو روندومون
شنو هو لو روندومون؟ راه قلنا بلي هو شنو؟ بلي هو موان لو طرافاي ديال السيركل سور كي شود، هو التطبيق العددي. يعني هو موان شنو هو لو طرافاي ديال السيركل؟ راه هو ناقص 120 جول مقسوم على ايش؟ على كي شود اللي هي 420. اذا الموا مع الموا مشات، يعني غو راه خصها تخرج لك اصغر من واحد واكبر من الصفر. يعني هنا التطبيق العددي 120 على 420 هي 12 على 42. 120 على 420 حيت الناقص مع الناقص مشات. 120 على 420. القيمة العددية كتعطيك 2 على 7 اللي هي 0.28. الوحدة مكيناش حيت الجول مع الجول مشات. صافي 120 على 420 هي 0.28. إذا هذه هي الغوندومون. بقى لنا آخر سؤال اللي هو السؤال 4. قالك لو فونكسيونمون est-il réversible؟ جوستيفي فوتر ريبونس. قالك واش هاد الفونكسيونمون هادي واش هي ريفيرسيبل ولا لا، وجوستيفي الريبونس ديالك. حنا قلنا كيفاش كنعرفوا واش هي ريفيرسيبل ولا لا؟ دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك اش كيقول لي؟ كيقول لك بلي دلتا اس دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك كيقول لك بلي هي لا سوم ديال كيو اي سور اش سور تي اي، وهنا بلوس دلتا اس ايريفيرسيبل. الا لقينا دلتا اس ايريفيرسيبل عندها شي قيمه فكنقولوا بلي هو ايريفيرسيبل. لقيناها زيرو شنو كنقولوا؟ بلي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. انا شنو كنعرف؟ كنعرف عاوتاني هذا بالنسبه للسؤال 4. كنعرف بلي دلتا اس ديال السيركل، حيت دابا عندي سيركل انا ديال السيركل شحال كتساوي؟ زيرو. يعني من هنا شنو؟ يعني لا سوم ديال كيو اي سور تي اي بلس دلتا اس ايريفيرسيبل شحال كتساوي؟ زيرو. يعني من هنا شنو هي دلتا اس اي؟ شحال هي؟ راه هي هذه في الطرف الثاني هي موا لا سوم ديال كيو اي سور تي اي. صافي. اذا الا كانت هذه زيرو غنمشي نحسب لاصوم، غنحسب الموان د لاصوم كيو اي سور تي اي. راه عندي غير جوج ديال الكوانتيتي دو شالور، كي شود وكي فخوا. صافي. على تي شود و تي فخوا غادي نحسب. الا لقيت هاد دلتا اس ايريفيرسيبل كتساوي زيرو غنقول بلي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. لقيتها كتقارب زيرو اصلا غتلقاها اكبر قطعا من زيرو. لقيتها كتقارب يعني غتلقاها اما اكبر او يساوي زيرو. صافي. لقيتها كتقارب زيرو غنقول بلي ترانسفورماسيون راه ايريفيرسيبل. اذا نجي دابا نحسبوها. دابا بديت هنايا بالدوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. صافي. إذا هنا لاحظ معايا بالنسبة للسؤال 4. إذا هنايا دلتا اس اي شنو هي؟ هي موان لا سوم ديال كيو اي سور تي اي. إذا هي دلتا اس اي يعني ايريفيرسيبل اش كتساوي ليا؟ هي موان هنا شنو؟ شحال عندي من كوانتيتي دو شالور؟ عندي كيو سي سور تي سي، هنا بلوس اش كيو فخوا سور تي فخوا. مزيان. شنو هي هاد تي شود و تي فخوا؟ صافي. شنو هي تي شود وشنو هي تي فخوا؟ والعلاقه بيناتهم وبينات تيتا فخوا و تيتا شود، حيت حنايا خصنا نحولو دابا لكيلفن. بالنسبه لتي شود شنو هي؟ راه هي تيتا شود اللي هي 200 وغنزيد عليها اش 273.15. وبالنسبه لتي فخوا شنو هي؟ راه هي تيتا فخوا هي اللي هي 17 دوغري سلسيوس غنزيد عليها 273.15 باش تحولها لكيلفن. غتحسب هنا القيمه وغتحسب هنا القيمه غنشوفوا شحال غادي يخرجوا لنا. اذا بالنسبه لهنا 200 زائد 273.15 القيمه اللي غتعطينا هي 473.15 كيلفن. بالنسبه لتحت 17 زائد 273.15 القيمه العدديه شحال كتعطيني؟ 290.15 بالكيلفن. اذا دابا دير التطبيق العددي دلتا اس اي اش كتساوي ليا؟ هي موان ونحسب هنا كي شود. شنو هي كي شود؟ هي 420 سور تي شود. شنو هي تي شود؟ هي 473.15 موان شنو؟ كيف خوا. شنو هي كيف خوا؟ راه هي موان يعني تما راه بالناقص، ناقص مع ناقص مشات تولي هنا زائد اش داك 300 على اش على تي فخوا. شنو هي تي فخوا؟ راه هي 290.15. اذا بالنسبه لدلتا اس اي
هادي كتكون كتساوي شي عدد من غير زيرو الا كان ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. الا كان ريفيرسيبل راه كتساوي زيرو هادي صافي. اذا هنايا شحال كتساوي هي موا، غادي نحسب داكشي اللي داخل راه باينه ما كيساوي الزيرو. اذا هنايا عندي 420 على 473.15 وهنا زائد 300 مقسومة على 290.15. القيمة هي شحال؟ هي 1.92، يعني هنا ناقص 1.92. مزيان. هنا راه تكون بالجول حيت دلتا اس اي حتى هادي راه تكون بالجول. لاحظ معايا بلي هنا خرجت القيمة سالبة، شي بلان وقع هنا خرجت القيمة سالبة ديالتها، هادي كتخرج موجبة ودابا خرجت سالبة، يعني وقع شي بلان هنا. يعني البروميير برانسيب طبقناه، حتى هادي هي موال لا سون ياك. المهم ما علينا، المهم هادي خرجات كتخالف زيرو، هي كتساوي زيرو فوق، هي فوقاش كتكون يعني ريفيرسيبل. الا كانت هادي كتساوي زيرو هادي كتخالف زيرو، اذا هنا الترانسفورماسيون كي داير؟ الترانسفورماسيون راه ايريفيرسيبل صافي. كان غيكون ريفيرسيبل كون كان هاد دلتا اس اي كتساوي زيرو. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد التمرين هذا. نشوفكم في الحصه المقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للثيرموديناميك.